المرة هذه مبروك على التوانسة المقيمين بتونس وليس التوانسة المقيمين بالخارج. مبروك عليكم سيارة لكل عائلة، سيارة مرة في العمر. عندك انت كعائلة تونسية عندك فرصة بركة في عمرك الكل باش تشتري سيارة بسعرها اللي في أوروبا. يعني سيارة في فرنسا ب 10000 أورو تشتراها ب 10000 أورو، سيارة في فرنسا ب 10000 أورو تشتريها ب 10000 أورو، ما تخلص على حد شيء، بشرط اني تكون السيارة ما تفوتش 8 سنوات، معناها ما يفوتش عمرها 8 سنوات. وبالنسبة للجماعة اللي يخلصوا برشا في تونس، الجماعة اللي يخلصوا برشا في تونس ما يشملهمش. معناها يخلصوا برشا، مازالوا ما حدوش في مجلس النواب قداش، اما ثم يعني كلابات اللي تخلص برشا ما يشملهاش الموضوع، خاطرهم قادرين على شراء كرهبة. بالنسبة لي اي salarié في تونس، اي واحد عنده شهرية مسمار في حيط، راهو عنده حق باش يجيب كرهبة، خاطر شهرياتنا الكل معروفة من المليون لل5 ملايين. حتى بنكاجي، حتى واحد يخدم في بنكه يتعب باش يشري كرهبة ويلزم يهز كريدي باش يشري كرهبة. هذاك علاش سيبوا العباد، الكرهبة ولت حلم في تونس. سيبوا قبل مننا صغار كل عيله عندهم كرهبة. على الاقل تو 10000 اورو، 30 مليون تونسيه، تجيب لك كرهبة باهيه، معناها كرهبة نظيفة من اوروبا بمعايير، معناها معايير ما شاء الله. ان شاء الله هو c'est bon، وافقوا عليه يعني بالاجماع، juste نهار اللي يتصحح الخبر نعلموكم، ونحبوا تونس كل تعبى بالكراهب.